الاولاد يقراو بالكراسه ها. تفرج، جيب كرسي من الدار وروح تقرا. هاكا دور هكا ونخرجوا بعد. كل طفل بالكرسي تاعو، كل طفل والكرسي تاعو. كراسة بالكراسه. ها جيب كرسي من الدار وروح تقرا. حول ولا قوة الا بالله. عيط لهذاك اللي هضر معاك، هضر معاك ولا واش؟ بالكراسه. الولاد اسمع، لازم تديو معاكم الكرسي باش تقراو. لازمكم الكراسة. لازم باش ندخلوا نترجموا. تو المهرج شكون المهرج؟ واش ديروا بالكراسه؟ انا ما كاينش كراسة لداخل. لا ما كاينش. هيا صحيتو. المهرج ولا شكون؟